السلام عليكم دجاحة، أهلا وسهلا فيكم في فيديو جديد على قناتي لونا تشاينيز عشان نتعلم مع بعض صيني بالعربي. اليوم إن شاء الله حبدأ أول فيديو من سلسلة صوتيات اللغة الصينية، فخليكم معايا وجهزوا الورقة والقلم وكمان القهوة وخلونا نبدأ. بداية لما نتكلم عن صوتيات اللغة الصينية لازم نذكر جزء مرة مهم من اللغة الصينية اللي هو بينين. البينين حرفيا معناها تهجئة الصوت، تين معناها تهجئة، ين معناها الصوت. فهو نظام كتابي اخترعوه الصينيين في خمسينيات القرن الماضي تقريبا، عشان يسهل على الأجانب إنهم يتعلموا الصوتيات الصينية بشكل صحيح، وكمان يسهل عليهم تعليم اللغة الصينية للأجيال القادمة عندهم. فلو شفنا المثال اللي موجود اللي هو رمز هاو، رمز هاو يتكون من 3 أجزاء أنا حطيتها لكم بالألوان، نكتبها بلغة البينين HAO، وكمان حاطين عليها رمز كذا من فوق، الH بلون والAO بلون، فهذا معناها إنهم هما أجزاء مختلفة. خلونا نعرف كيف. لما نتكلم عن أجزاء البينين لازم تعرفوا 3 أجزاء الرئيسية اللي مرة مهمة. أول جزء اللي هو صوت البداية اللي يسمى بالإنجليزي الانيشال، في كل صوت تلاقوا هذه 3 أجزاء. الجزء الثاني اللي هو صوت النهاية اللي يسمى بالإنجليزي الفاينل، والجزء الثالث اللي مرة مهم ويشكل تحدي بالنسبة للمتحدثين الأجانب للغة الصينية اللي هو النغمة. كل صوت يتكون من هذه 3 أجزاء. الحين نشوف مع بعض أصوات البداية البسيطة. ليش اسمها أصوات البداية؟ لأنها تكون في الشق الأول من الصوت في اللغة الصينية، زي ما شفتوا أنتوا في المثال اللي قبل شوية كلمة هاو، الشق الأول فيها هو حرف ال H. ليش اسمها البسيطة؟ لأنها مكونة من حرف واحد بس، ومرة بسيط، نطقه ما هو معقد أبدا، مشابه لنطقه في اللغة الإنجليزية. فنشوف حرف البي مثلا ب، حرف البي ب، بعدين م الأم، ف الأف، د الدي، ت اللي هو التي، بعدين ن حرف الأن، ل الأل، ج الجي، ك الكي، وخ اللي هو الH. لكن حرف الخاء ما يكون مرة مفخم زي في اللغة العربية، يكون مخفف، يعني كأنه صوت ما بين الخاء والهاء. الحين نشوف مع بعض أصوات النهاية البسيطة. قبل شوية في المثال كلمة هاو احنا قلنا انه الصوت مكون من شقين، البداية والنهاية. صوت النهاية هو الصوت المركب AO، لكن اليوم احنا ما حنتكلم عن المركب، نتكلم عن البسيط المكون من حرف واحد. فنشوف الأصوات البسيطة. حرف ال A زي مثلا كلمة art أو الله، يكون حرف ال O يكون orange، أو مثلا لما نقول أولمبياد. حرف الإي يصير أو لما مثلا أنا قاعدة أحاول أقرب لكم مثال لما نسترخي نقول زي كذا. حرف الآي يصير إي، زي مثلا كلمة سي أو في. حرف اليو يصير أو. فنشوف كلمة فود مثلا فيها نفس النطق، فود أو عود بالعربي. اليو اللي فوقها نقطتين، هذه تعتبر شوية تحدي للناطق العربي لأنها مي موجودة من ضمن أبجديتنا العربية، فموجودة في اللغة الفرنسية سالو. الحين نشوف أمثلة على الكلام اللي قبل شوية قلناه، اللي هو الشق حق البداية والشق حق النهاية إذا اجتمعوا. فلو أخذنا أصوات البداية البسيطة وجمعناهم مع حرف ال A، نشوف السطر الأول با، با، ما، خا، كا. طيب لما ناخذهم نفس حروف البداية نحطهم مع حرف ال O في النهاية، بو، بو، مو، فو، هذا مع حرف ال O. طيب لما ينحطوا مع حرف ال E يكون في النهاية، احنا قلنا حرف ال E يصير أو فا، م، ت، ك، ل، خ.
هذا مع حرف الإي. طيب لما نجمعهم حروف البداية مع حرف الآي يصيروا بي، بي، مي، لي، دي، ني. الحين نتكلم عن جزء مرة مهم في صوتيات اللغة الصينية اللي هو النغمات. لغة الماندرين الصينية فيها 5 نغمات، مهم مرة إنكم تتقنوها، لأنه لو غيرتوا النغمة بالغلط معناها سياق الكلام كله تغير. فالحين نشوف النغمة الأولى. النغمة الأولى مرة سهلة، إنه أنا أطلع صوت بمستوى واحد، زي لما مثلا إحنا نقول النوتات الموسيقية دو ري مي، شفتوا كيف الصوت مستوى واحد. فأنا حطيت لكم المثال ما، هذا هو الصوت حق النغمة الأولى. بالنسبة للنغمة الثانية، النغمة الثانية هو صوت للأعلى، زي الصوت اللي نطلعه لما نجي نبغى نستفهم عن شيء. لما احنا نتكلم ما نقدر نحط واحنا نتكلم علامة استفهام، لكن احنا نقدر نغير نبرة صوتنا بحيث انه تبين للشخص انه انا قاعدة استفهم. زي مثلا ايش، المدرسة اللي كانت تدرسني كانت تقولي لما تقوليها ارفعي حواجبك على فوق كأنك كذا مستغربة عشان ترسخ في مخك هذه الطريقة. فالمثال اللي هنا نا، حاولوا لما تقولوها ترفعوا حواجبكم. هذا هو الصوت حق النغمة الثانية. بالنسبة للنغمة الثالثة تعتبر أكثر نغمة فيها تحدي بالنسبة للناطقين غير الصينيين للغة الصينية، لأنه الصوت يكون أسفل بعدين يرتفع للأعلى، يسموه صوت الزومبي. عشان كذا حطيت لكم صورة زومبي عشان تتذكروا. المثال هو خن. بالنسبة للنغمة الرابعة، النغمة الرابعة هو إصدار صوت حاد للأسفل. كثير منكم يعرف هذا الصوت بس ممكن ما يربطوا بالنغمة الرابعة كثير، وأنا عشان كذا حبيت أذكركم أقول لكم إنه هو الرفض الشديد للشيء. لما أنا أقول لا، هذا الصوت حاد للأسفل، فهذه هي النغمة الرابعة في اللغة الصينية. زي المثال اللي أنا حطيته لكم، كلمة لو اللي معناها شارع. بالنسبة للنغمة الخامسة هي سكون اللغة الصينية، يعني تعتبر سكون أو نعتبرها صوت مقطوع. زي مثلا ما هذه نغمة أولى، بعدين ما هذه اللي هو نيوترال تون أو النغمة الخامسة. ماما، بابا، لما نوقف الصوت زي كذا في النص معناها هذه تعتبر نغمة خامسة وما لها أي علامة. بكذا أكون انتهيت من أول فيديو لسلسلة صوتيات اللغة الصينية. أتمنى الفيديو هذا يكون خفيف لطيف عليكم وعجبكم، لأنه كذا مرة سريع. أنا ما أحب صراحة الفيديوهات الطويلة، فأبغى منكم تسووا لايك وسبسكرايب وشير. لا تنسوا، أهم شيء لا تنسوا تسووا هذه الأشياء كلها، وتتابعوا الفيديو القادم اللي حيكون عن الصوتيات الجزء الثاني. باي باي.